عسلامة الناس الكل ومرحبا بكم باش نحضروا مع بعضنا طاجين جبن تونسي. للمقادير نستحقوا لهنا عندي ستار دجاج قطعته هكا طروف، تنجم تستعمل فخذ من بعد فتفتو، كعبتين بطاطا قصيتها مكعبات، ربع كاس زيت باش نطيب بيه ولا اقل، بصله مفرومه متوسطه الحجم، للفاحه خذيت مغرفه صغيره تابل كرويه، نص مغرفه كركم كبيره، مغرفه صغيره زعتر وكليل مطحونين للتفويح، زدت معاهم الفلفل الاكحل والملح. عندي لهنا معدنوس مفروم غسلته وخليته يستقطر، بيضات تقريبا خديت 7 بيضات، اللي حب يزيد حسب الكبر، كي يحبه كبير ومنفخ هكا يزيد في العظم. نستحقوا زادة خبز مدقوق ولا اللي عندك شابلور، زدت معاهم فرماج رابي، وهذوما اختياري 3 مكعبات فرماج فاش كيغي، باش نزيد معاهم فرماج مالح اللي عندك انتي. حطينا الطنجرة تاع على النار، صبيت الزيت ومن بعد البصل مفروم مقصوص، وزدت معاها الدجاج مكعبات، خليتهم يتقلاو شويه قبل ما نصب الفحات، ومن بعد مرقتهم. هنا باش نقلي البطاطا من شيره اخرى، باش نربح الوقت ونحضر المقادير الكل في نفس الوقت. كيما تشوفوا لهنا الصوص متاعنا خثير، هذا هو اللي نحب نتحصر عليه. كنت باش نخلط في صحفه كبيره بطاطا ومعدنوس، باش نزيد هاك الصوص نصب الكل، نزيد مع الفرماج، من بعد نفترشو بالفرشيطه اللي عندي. من بعد باش نحطك البيض 7 كعبات، باش نخلط من فوق اللوطة ونزيد معاها الخبز الشايح حتى لين يتبل وتنفخ. هنا تنجم تحط الخبز متاعك ارطب احسن. هنا باش نصب الخليط الكل في طبق اللي عندي، نجم تزين بكعبة طماطم قصيتها رونديلات، وهذه النتيجة بعد ما خرجناها من الفور. نحكي لكم شحال بنا والطعم، ننصحكم باش تجربوها. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم عجبكم، نتقابلوا في فيديو جديد ودبارة جديدة. نهاركم زين.